يا واحدا صمدا بغير قرين، ارحم ضراعة عبدك المسكين، واعطف علي إذا وقفت مروعا حيران بين يديك يوم الدين، حيران بين يديك يوم الدين. يا حسرتي بين العباد إذا هم خافوا الحساب فخف عنهم دوني، ما حيلتي في يوم نشر صحيفتي إذ قيل لي خذها بغير يميني، إذ قيل لي خذها بغير يميني. يا واحدا صمدا بغير قرين، ارحم ضراعة عبدك المسكين، واعطف علي إذا وقفت مروعا حيران بين يديك يوم الدين، حيران بين يديك يوم الدين. ما حيلتي عند الحساب وهوله إذ قصرت بي قوتي ويقيني، لا حيلة عندي ولا لي موئل إن خانني طمعي وحسن ظنوني، إن خانني طمعي وحسن ظنوني. يا ربي لا تترك عبيدك هالكا، وارحم بفضلك عبرتي وشؤوني. يا ربي لا تترك عبيدك هالكا، وارحم بفضلك عبرتي وشؤوني، وارحم بفضلك عبرتي وشؤوني، وارحم بفضلك عبرتي وشؤوني.